الفيلم طلبوني باش نحطه في الافتتاح، قلت لهم avec plaisir. الفيلم il a traîné un peu, pas seulement à cause de la maladie. Et la maladie est venue parce qu'il a traîné. Parce que le film, c'était comme la patate chaude que chacun jette à l'autre. On a peur de se brûler. خاطر الموضوع كان شائك شوية. نحكي على رجوع زوز بنات من سوريا، inspiré من حكاية حكاها وزير الداخلية عام 2013 في مجلس التاسيسي. قال ثم ثمانية بنات جاو، وجاو على خاطرهم كلهم كروشهم مليانه، ما يعرفوش حتى من شكون جابوهم الصغار، tellement elles étaient violées, elles étaient malmenées. وعملت يديات وثقات واتصلت بواحدة منهم، عاونوني ناس، وحكيت لي pas seulement عليها، حكيت لي على الاخرين زاد، على حاجات نسال وتجاوبني، mais j'avais pas le droit d'écrire ولا de filmer ولا de photographier. مسجل في دماغي. ما خديتش les personnages avec précision، خديت منهم حاجات، خديت اللي يتمشاو مع قوانين الدراما، حطيت حياتهم في قالب دراما، وخديت زوز برك منهم، الواحدة اللي حكيت لي عليها انا قتلت روحها. الفيلم يحكي على المعاناة نتاعهم. يبداو هما في حبس تونس، جاو en 2013 en instance، ما يسيبوهمش من النهار الاول، حتى par mesure de sécurité pour elles، يخافوا عليهم خاطر نجموا ينتقموا منهم ناس، حتى من اهلهم. وهما تغدروا، الزوز اللي خديتهم انا تغدروا. في الثمانية ثم اربعة تغدروا واربعة مشاو باختيار. اللي تغدروا حكيت على زوز منهم برك، خاطر sinon باش تتشتت الحكايه، والمعاناة اللي يعيشوها من l'environnement، من المجتمع، من العائله، من الشارع، من كل بلاصه. les seules personnes اللي يعاونوا surtout l'homme اللي était très très proche d'eux. ثم محاميه تحاول باش تعاونهم، باش تحل مشاكلهم، لكن là aussi un autre conflit، على خاطر ما يحبوش هما يعملوا procès، ما يحبوش يشكيو خاطر يتفضحوا اكثر. On était dans ce conflit-là. وما تنساش اللي انا نكتب في الحكاية في 2013، و 2013 كان يعج بالاخبار المهمة والاحداث المهمه، كما les assassinats de leaders، كما اعتصام الرحيل، كما برشا حاجات. بعد يمشيو لدار واحدة منهم، دار عربي، base نتاع الفيلم presque. نبداو نتعرفوا عليهم بشوية بشويه. الطفلة مولات اللي امها في الدار، الاخرى ما خرجتش، قعدت عندهم، ما تحبش تمشي لدارهم على خاطر خوها يحب يقتلها. واللي تخرج كلات تريح من عند بوها حتى شبعت، ولا تحب تخرج تتنفس. تجي الاخرى تقول لها اخرج معايا، ما عادش تكلم الاخرى، فقدت الكلام، وهي مشات باش تكتب كتاب على داعش، يعني انتقموا منها. المحاميه حبت تخرجها شويه، هزتها لدارها، là ils reçoivent، وبيتتها في الدار. Le lendemain, ils reçoivent la visite d'un jeune homosexuel، زاد inspiré de 2013، الولد اللي طردوه من المعاهد الكل، كانكم تتذكروا، qui a été malmené par la police, par النهضة، et c'est la troisième victime du film. هو يسكن في دار نتاع واحد اجنبي مشى لبلاده en vacances وحاطه يعس في الدار. Même le lycée français ما نجمش يقبلوا، ما عندوش حق، الا ما طاحت الترويكا باش نجموا يدخلوه يقرا. Et tout ça est dans le film. Et finalement الوحيد اللي تبني معه صحبه هو cet homosexuel، وهو يحكي لها على اللي صار له كله، كيفاش ولا homosexuel، خاطر تحب تعرف، مش فاهمه. كي يقول لها انا ما عنديش علاقة مع النساء، تقول له تكذب انت، ماكش تعدي عليها في قيد. Finalement يحكي لها، وفي الاخر تقول له réellement انت بالحق راجل، اقعدي ما انت. Donc الفيلم يوفى. Finalement نمشيو، المحاميه تلقى filière باش توصل للي هزها طفله وجابت منه صغير، واللي هزها من روابط حماية الثوره. يمشيوا له، tout est clair. نحكي، يزيد يهددهم ويقول لها راهو بوك خذا الفلوس قبل ما تمشي انت، اي باعها. ما نعرفوش صحيح ولا غلط، لكن بالنسبة لها هي ثم un doute، وقد تكذب وشنو، لكن ثم حاجة خلصتها. Et finalement la scène d'après, c'est الاخرى نشوفوها في معاناتها وتكتب على حيوط اسامي فلانه بنت فلانه، فلانه بنت فلانه، كلها اسامي نساء. في الاخر يهزها البلاصه، يحب يقتلها البو، et là elle résiste، والام تمنعها. مشاو في تاكسي، بوها شوفير التاكسي، وتضرب بوها على راسه، تحط له ضربه في وجهه وتهرب. وما تعطيها الفاتحه، تقول لها اهرب، واما يجي للدار وقت ما تحب، خاطر البو والام مطلقين، لكن هو يجي للدار والام تطرد وما يحبش يمشي. في الاخر يمشي والموضوع يوفى، هي تمشي معناتها في الزرع à perte de vue لين ما عادش تظهر. Voilà، هذا الفيلم.